انت شنو، وين راح توديها؟ راح اوديها للجن. يلا انا اتانيك. يلا. يلا وديها وتعال. ابويا وين كنت؟ كنت بالسوق. شو تسوي؟ رحت ويا عبد الله بن جيراننا. شو تسوي رحت ويا عبد الله بن جيران؟ شرينا لنا بطه، خوش بطه. وين خلاها؟ محمد خلاها بالجن. بالجن؟ يلا انا رايح للبيت. اي روح روح للبيت. ها وين رايح عبد الله؟ بس عارف البطة وجايك. يلا يلا انا انتظرك هنا. حظي بطوط الدنيا. دوك ويلي ويلك بيش تشريبه بيده من هاي المعدله. شنو البطة مالتي؟ البطة مالتي مبيوقه ما هي. على كيفك هسه ندورها، انت مو خليها بالجن؟ ما لقيتها، ما لقيتها بالجن. ما او بس لا ابوي باقاها. ابوك شلون باقاها؟ انا اقول لك شلون، مش انا رجعت من يمك قلت له عبد الله بن جيران اشترى بطه وراح خلاها بالجن وراح. امشي امشي جاي اذبحها، امشي امشي. وين راح هذا جناح؟ ولك اتني رجليك، ولك اتني رجليك شوية شوية هيك شوية. لا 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 ابويا شنو السالفة؟ على كيفك على لا لا محمد، لا محمد تموتها. شنو السالفة؟ ما الوادم ولك شنو اعوفها؟ ولك ما اعوفها ولك ما الوادم، ما الوادم ولك ابويا بيها تشريبه معدله. يا الله ينتقم منك ان شاء الله. ادري شنو تاخذ ولك بطه بيها تشريبه. تعال لنا ولك، تعال لنا شلون انت؟ ما اعطيك السكين، شنو اعطيك السكين؟ انت شنو غرضك؟ انت شنو دخلك؟ ما ادري شنو دخلك؟ ها؟ شنو دخلك انت؟ الله ينتقم منك ان شاء الله. ابويا راحت البطة، قلت بيها تشريب الليلة. اسيح من وراها.